Coucou العوينات، واش راكم؟ واش حوالكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا bien. ان شاء الله تتفرجوا الفيديو هذا وانتم في احسن الاحوال. على بالي غبت عليكم بزاف، بصح والله يا البنات ما كنت قاعدة، غبت الظروف سامحوني، بصح بربي ان شاء الله ساعة على ساعة ندير لخواتاتي فيديو. شوف ما نسيتكمش، كيفاه ننساكم؟ وحال ننساكم. اليوم فيديو ساعة اليوم يهبل يهبل، شتي اقسم بالله لو كنت تتفرجيه وتخرجي منه تولي مرا تاع الصح. نعطيك حوايج انا قد قست فيهم بزاف، تقست فيهم بزاف، تقست فيهم لدرجة متامنوش متامنوش متامنوش. شوفوا ننصح خياتي، شتو الحاجة اللي قاستني انا مانيش حابة تقيسكم نتوما، مانيش حابة تقيسكم نتوما، صح صح والله يا البنات راني مديرتكم كي خواتاتي. شوفوا ما ديروا اول حاجة خلاص كيفاش تبني، راح ندير الفيديو هذا كيفاش تبني روحك بعد ما كنتي مكسورة خلاص، وكيفاش ديري confiance في روحك، وكيفاش تطلعي استحقاقك. المهم شوف الفيديو هذا فيه بزاف حوايج ملاح تخرجي منه مرا ونص. اول حاجة خلاص سيدي ما كانش وحده منا ما فاتتش على مرحلة خلاص ما هي قادرة تحكي، ما هي قادرة تهدر، ما هي حابة، صاي مدمرة نفسيا، مدمرة مدمرة مدمرة، تظل غير تبكي. شوفي يا حبي، شوفي ابكي يومين 3 ايام 4 ايام، ومن بعد نوضي الدبة، مسحي مسحي دموعك، روحي plaquer شعرك، تدوشي، ماكياج وحده وحده ويطلع لك ال moral. حوسي على خدمة، ما تقعديش وما تقنطيش على جال الراجل. الراجل في الوقت هذا ما كانش ولد حلال، ما كانش اللي ديري فيه النية صح وديري فيه confiance وتقولي هذا عمري وهذا حياتي وهذا كلش. ما كانش، كاينين غير الخداعين، كاينين غير اللي يحوسوا يديروا فيك ويفعلوا فيك ويتركوك، اي الا من رحم ربي. وما كانش صح البنات، اقسم بالله رانا نشوفوا فيهم بزاف بنات يجيو يحكيوا لي حكايات نتشوكا. ما لو شنهي ما ديريش حبيبك موش راجلك، صاحبك برك، هذا صاحبك ما ديريهش محور الكون، ما تحطيهش هو كلش، ما تركبيش عليه امال بزاف، باه كي نهار يروح ما تتقاسيش، ما تتقاسيش صح. بصح كي تكوني مدايره فيها هذا راح يديني وهذا بيا وهذا هو حياتي وهذا هو العوض وهذا وهذا، والله ما يقعد معاك. ما تعطيلوش قيمة كبيرة، اي ما تعطيوش للراجل قيمة كبيرة، دابا هو معاك بيها، ما تضليش لاصقه فيه، ما تضليش تعيطي له. حب يبعد يبعد، اي الله الله يسهل. حب يهدر راني هنا، قلشني ويدللني وحبني وحنا لياني هنا. حاجة واحدة اخرى بعد، ريحانة دار لي الصمت العقابي، ريحانة دار لي ودار لي. انت ثاني ديري له ماشي غير الصمت العقابي، ديري له الصمت الابدي. شتي الصمت الابدي؟ ديري له الصمت الابدي. هي دوكا خاطرش كاينين غير اللي يطمعوا فيك، يطمعوا في شرفك، كاينين الرخاص، كاينين ولاد الحرام. ما تامنوش، ما تامنوش، ماشي اي واحد يجي يقول لك زوج كلمات معسلين تصدقيه وديري فيه confiance. ما كانش confiance في الوقت هذا، كانش. امك خوك ما ديريش فيه confiance، ما ديري فيه حتى واحد confiance. الواحد في الوقت هذا الواحد روحو روحو ولا ما يامنهاش حتى نروح يامن الناس. ما تخليوش الولاد يلعبوا بكم، ما تخليش كلمة تاع حنانه والله حاجة صرات مليحة خلاص تدمر لك حياتك وتبقاي غير تبكي عليهم، مجرجرك ومهبلك ونهار كامل انت دمعه وخنونه على جال وشني؟ على جال خراي ما يسوى والو. واش بك بنتي؟ لحياتي ماشي هنا. نوضوا تخدموا، نوضوا ديروا الدبلومات، نوضوا قراو، نوضوا في حالو في حالو، تخموا في حياتكم، خموا في المستقبل. انا بعد 5 سنين واش حابة نكون؟ واش حابة نولي؟ كيفاش حابة نعيش؟ يا شوفي ابسط مثال، ابسط مثال، ما عندك والو، حابة connexion بالتليفون، تروحي ديري قناة في اليوتيوب، الحوايج اللي فاتوا عليك وجربتيهم ومنا روحي احكيهم. اي ابسط مثال هذا، لما ما لقيتي واش ديري، ديري هكا، فهمتي؟ لا انت ما تخرجيش خلاص، سمعتي؟ ها قلت لكم confiance ما ديريش. ثاني حاجة الرفع، طلعي من روحك، ما تذلي jamais تذلي روحك الواحد في حياتك، ما تذليش ديما انا وانا وانا انا، الله الله انا اللي تنسى. ما تذكريش عيوبك، jamais تهضري على عيوبك ولا نقطة ضعفك الواحد ولا الضر اللي في قلبك. الضر اللي في قلبك يقعد في قلبك، واحد ما يحس به. زعما انت تروحي تقولي هذا حنوني نحكي له كلش ونحكي له ونفرغ له قلبي ومنا هو ويدور عليك هو، خاصة اللي حكيتي له على صاحبك القديم ولا حكيتي له على حوايج ما يتحكاوش، او يدور عليك او من بعد يولي عايرك بيهم. هي ما كانش confiance، ما كانش البنات، ما كانش confiance صح، مانيش نكذب عليكم. الوقت هذا ما يرحمش واحد، ما يرحمك في الدنيا واحد ما يرحمك. كون ما تكونيش انت مراة وفحله ولا لا تنسى راح نخرج لكم. التليفون. لازم تكوني مرا صح، مرا واحد ما يحشيلك، ما تكونيش خفيفة، ما تكونيش خفيفة، سمعتي؟ ما تكونيش خفيفة، كوني صعيبة، كوني صعيبة خلاص، صعيبة مع الناس الكل، كانش اللي يقدر لك. وما تحشميش، ما تحشميش من واحد ما يحشمش منك، حشمي غير من الانسان اللي قادرك ويحشمك، حشمي منه. واحد ما يحشمش منك وماهوش مقادرك وماهوش مدير فيك، ماهوش مديرك في الحساب، خلاص ما ديريهش خلاص في حسابك، ما تسمعيش به نهائيا، فهمتي؟ سمعتي؟ والله يتكبر عليك، والله liquider خلاص liquider. شتي صاحبك لا حبيتي صح يتعلق بيك ويديك وكلش، مع صاحبك بعد كوني واعرة، ما تكونيش ساهله، ماشي ارواح يا عمري تروحي تجري وتطلعي الروبه وتطلعي رجلك في السما، هو ما هو عاقد، ما هو مدير لك حتى حاجة. ايه كاينين بنات اللي يديروها هكا، ما تقوليش ما كانش، كاينين، بصح اقسم بالله الانسان اللي يدير لك حاجة قبل الزواج وهو ماهوش راجلك، والله ما فيه الخير والله. والانسان اللي يهضر لك بعثي لي تصاور، بعثي لي نشوفك، بعثي لي وديري لي وديري لي، والله ما تلقاي فيه الخير والله. تكملي تروحي تمشي مع واحد 4 سنين 5 سنين ومن بعد تلقاه في الاخر طول يخرج لك عطاي وخامج ورخيص وكلش. واش ديري؟ واش ديري؟ مشي تهبلي. مالا قبل ما يخرج، اذا شميتيها راح تخرجي خاسرة من الاول، اخرجي رابحه يا اختي من الاول. انا هذا الانسان عرفته 6 شهور كيف يتعامل معايا، كيف هكا كيف هكا، هذا راجل ماهوش راجل، يخدم ما يخدمش، عقليته كيفاش، لقيته راجل. ارواح ما تجيش الله يسهل. انا ما كانش عندي تعامل 3 سنين 4 سنين يروحوا من حياتي، عرفتك عرفتني، 6 شهور تكفي، 6 شهور تكفي وتوفي. ما كانش تاع تجرجرني عامين 3 سنين 4 سنين ومن بعد في الاخر خلاص انت فيك وفيك وانت رخيصة وانت فيك وانت فيك وفيك وفيك وفيك. خاطر شوفي نقول لك، شتي الراجل كي توشي وحده ديوها من عندي، الراجل كي توشي وحده وديما يشوفها باللي خامجه ورخيصه وتاع الناس كله، كيما دار لها هو داروا لها هما. بصح الراجل كي ما يقدرش على وحده وديما يهابها، ديما يخافها صح، يهابها صح، يقول هذه باينة باللي واعرة وما قاسها حتى واحد وما تطلقش روحها بالسيف، وهي هذه قارية ومعاوده. ماشي كيما وحده عمري نحبك، ارواح عمري نتلاقاو، ارواح نشوفك، علاه ما عيطليش، علاه ما درتليش، علاه ما درت، يا ربي العزيز تي واش بيك؟ واش بيك؟ déjà كنت في موضوع وليت في موضوع واحد اخر. معليش هذو كل تتفادوا منهم، هذو كل ملاح. هي واش ثاني؟ والمحبة الزايدة، المحبة الزايدة يجيب الذل، فهمتي؟ كي تعودي حابة تحبي واحد محبة تاع واو، حبي روحك، حبي روحك، تعلمي كيف تحبي روحك، ديري قدمي مصلحتك على كل الناس، مصلحتك وصاي، ما يهمك في حتى واحد، تهمك غير مصلحتك، المهم تهمك غير انت تخرجي الرابحة، ما يهمكش في فلان وعلان وهذاك وهذاك، يهمني في روحي، يهمني انا واش نسوى وانا واش ندير، ما يهمنيش في الغاشي الراشي. الله يهدي، الله اللي يسهل عليه، ما نسمع بحتى واحد، نسمع غير بمصلحتي انا، ونسيي نخدم ونجيب صوارد بالحلال ونطلع ثاني بالحلال، وبشوي بشوي يعطيني ربي، وما نتكل على حتى واحد وما ن demander حتى واحد، ونروح نخدم انا ونجيبهم بذراعي ونشري الشيء اللي بغيتو، فهمتوا؟ وديري في بالك اكبر غلطه ديريها انك تربطي قيمتك بانسان، كي يروح هو صاي راحت الدنيا، راحت الدنيا وقيمتي وليت ما نسوى والو، وليت هكا وليت هكا، وليت ما نوضش من الرقاد ونكتئب ونبكي. لا بالعكس، بالعكس، اي بالعكس، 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 انا ما نربطش روحي بانسان، jamais نربط روحي بانسان. درتها صح وندمت، ندمت. ما كانش انسان يستاهل ديريه هو كلش وهو الحياة، وما كانش، ما كانش راجلك اللي ترقدي معاه في الفراش وتوسوسي منه وما تعطيهش كلش وما تحكيلوش كلش وما ديريش فيه confiance تاع 100%. راجلك وين كي واحد كلب في الشارع يحوس يفعل فيك ويصرك فيك، فهمتي؟ اني نهضر مع المراهقات باه يفهموا، خاص على بالي باللي تتبعوني بزاف بنات صغارات. شتو لازم ما يحشيوها لكش، لازم تكوني ذيبه، كوني ذيبه يا اختي، كوني ذيبه، كوني كي السم، شتي كي السم، خمي غير في مصلحتك، خمي غير في مصلحتك وبس، وما تكونيش انسانه ضعيفة وهالشي اللي يجي يدمرها. ما تدمريش، ما طيحي بعد، طيحي وعاودي نوضي، تخليهمش يضحكوا عليك ويستشفاو فيك. non، نطيح اليوم غدوه نوض، نطيح ونوض، الدنيا هذه طيحه ونوضه، بصح باه نقعد طايحة يقعد طايح غير الجبان، فهمتي؟ يقعد طايح غير الجبان. خاطر شوفوا، ما كانش انسان ما فوتش، وما كانش انسان ما تقاسش، وما كانش انسان عاش الحياة الوردية كما يحب، هم عندهم. عندهم الصوارد وعندهم وتلقاوهم يبكيو، فهمتوا؟ ما كانش. مالا شوفي نقول لك، شتي essaye تعيشي روحك، essaye تحبي روحك حبي، essaye تكوني شوفي اقعدي خمي مع روحك، انا ولاه وش راني ندير، انا كبيرة وش لازمني ندير، وش لازمني باه نحسن روحي، وش الحاجة اللي نقدر نديرها باه نخرج من الغرقه، وش لازم، كيفاش نعزز روحي، كيفاش ندلل روحي، كيفاش نبقى نهتم بروحي، بجمالي، بشخصيتي، بلبستي، بحوايجي، كيفاش نشري ونولي نتكل على روحي، ما نتكل على حتى واحد، لا اب لا ام، نتكل على حتى واحد، كيفاش نولي نتكل على روحي وخلاص. شوفوا ما يدوم لكم حتى واحد، ما دمتوا صغار خدموا، قراو، ديروا حياتكم، تخلوا خاصة اللي يقراو، خليو حياتكم والقرايه، ديري القراية هي حياتك، القراية ديريها حياتك، حياتك. ما ديريش راجل انت تقراي وتروحي تمشي مع الراجل، من راجل راجل تلقاي روحك عاودتي السنة، عاودتي غير من الخماج للعطايين اللي راكي تمشي معاهم. ايه هم يجيبوا لك كلش، والتليفون ماشي مليح، التليفون مليح كي تثقفي روحك وتعرفي فيه حوايج مليحة، بس تروحي للصحاب ومن واحد لواحد وتولي كره بين الذكورة. واش دارها لك، واش دارها لك اختي؟ ما عنده ما دارها لك، فهمتي؟ سمعتي ولا ما سمعتيش؟ كوني مرأة، كوني فحله، صح نتكل عليكم ونزيد على بالي نتوما بنات ريحانة. المهم اني درت بزاف، bye bye. اللي عجبكم الفيديو abonnez وبارطاجيوها، بارطاجيوها، ما تخليكم ما يطلعش الفيديو، نندبلكم. bye bye.